السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة الرئيس. خوتنا كما عودناكم واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا salle de bain هايلة خوتنا في ال trois pièces، خلاص في المحل خوتنا دخلت كمية ما شاء الله، الله يبارك. ها شو الله يبارك، les motifs تاعها كاع زينين خوتنا، les motifs تاعها كاع حطه الله يبارك. شو هذه شحال شابه هذه لوز، هذه خوتنا هذه لوز. قلنا trois pièces، شحال درنا يا حسين؟ 70 70. 70,000 خوتنا، 70 ورحي الله يبارك ما شاء الله. شو حبه ما تشبه لاختها الله يبارك ما شاء الله، والكميه كاينه خوتنا 70 ورحي. خوتنا partagez ال live ال maximum خوتنا، واللي partager بزاف خوتنا كما عودناكم فيها un cadeau. عطينا باله تاع صلاي محمد فما. هاي خوتنا الله يبارك ما شاء الله، يا ودي حبه ما تشبه لاختها، سلعه لوز خوتنا، سلعه لوز الله يبارك ما شاء الله. قلنا trois pièces 70,000 خوتنا، 70 ورحي. هاي الله يبارك ما شاء الله. تحياتنا من وهران، بارك الله فيكم خوتنا. ها حسين يربحوا 10 فائزين اليوم خوتنا، partagez ال live خوتنا، اليوم فيها 10 فائزين خوتنا، 10 فائزين. ها هي الله يبارك ما شاء الله، partagez ال maximum باش الحق كامل les clients تاعنا. ها هي كاينه هذه الصلايه خوتنا، هذه ديرهم هي هذه يا حسين، هاد خوتنا 10 فائزين اليوم، اليوم عندنا 10 فائزين. هاي باذن الرحمن. هاي شو الله يبارك ما شاء الله، دخلت هذه الصلايه ما شاء الله الله يبارك. l'essentiel اللي ت partager بزاف العشرة الاولى نجبدوهم عندهم. هاي صلايه ما شاء الله الله يبارك ما شاء الله. ودعوا لنا معاكم خوتنا، نذكروا بعنوان المحل رانا بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور خوتنا، داخل سوق النور. عندنا جديد خوتنا، او كاين جديد خير كبير تاع جديد خوتنا. بالتوفيق لكل المزيد والنجاح، بارك الله فيك دائما، بارك الله فيكم خوتنا، ربي يحفظكم، نحبكم في الله. مرحبا بكم في المحل وزارة العرائس خوتنا. عندنا حانوت واحد جاي داخل marché نور خوتنا، داخل ال marché تاع النور. مرحبا بكم خوتنا. عندنا ال couloir خوتنا، les motifs تاعها كاع جدد. شحال درنا له حسين؟ 200 mille 3 متر بمدور، 200 mille 3 متر بمدور خوتنا. les motifs كذلك كاين، ها Versace Littré، l'essentiel على حسب ال hall تاعكم خوتنا، على حسب ال couloir تاعكم. ارواحوا خيروا ما شاء الله، البضاعة راهي كاينه، خير كبير تاع بضاعة. مرحبا بكم ناس بليده، ناس Alger، ناس تيبازا خوتنا، ناس الشرق، ناس تيزي وزو خوتنا، بجاية من حداده لحداده، نحبكم في الله. مرحبا بكم خوتنا. كاع les motifs دوك نحطوهم، كاين كاع les motifs خوتنا. les motifs تاع الكوزينة خوتنا كبيرة مع صغيرة تاع 50,000 كاع disponible، كاع disponible خوتنا، كاع دوكا نديشارجيوهم. هاي ما شاء الله les motifs تاع الاناناس خوتنا، هاي تاع الاناناس كاين، تاع الحوت كاين، تاع الكرموس نصارى كاين، تاع الوريده كاين، القلوبه خوتنا كاين، les designs بزاف خوتنا، les designs بزاف، les designs 50,000 خوتنا. ها هي ما شاء الله، قلنا زوج 50,000. bon هذا رويشه خوتنا ال housse fauteuil سبعة بلايص. ايه خلاص راه عاود دخل. كاين منه خوتنا تاع sept places. شحال درنا له حسين؟ 720. 720,000. هذا في الجاكار خوتنا، سلعة جاكار في ال original ما شاء الله. 720 5 places، 7 places. الالوان كاينين، الالوان كاع كاين حسين. 5 places شحال درنا له حسين؟ 620. 620. وال L تاعو؟ ال 650 في الكبير، 6 في الكبير حسين. خوتنا هذا 7 places 720، 5 places 620، وعندنا في ال L 7 places 650 خوتنا. هذا الرويشد خوتنا ال housse كرسي بالجلال حسين. حبه هكا وحبه normal. هذا بالجلال، بالجلال خوتنا، هذا بالجلال. اللي يحوسوا على الالوان راهم disponibles خوتنا، اللي يحوسوا على الالوان خوتنا راهم disponibles خوتنا. partagez، عندنا 10 فائزين اليوم، اليوم كاين 10 فائزين. هاي الله يبارك ما شاء الله. ايه واحدة جاكار واحدة normal. هذا ما شاء الله. هاي هاي الله يبارك ما شاء الله. هاو محلول، هاو محلول خوتنا، كبير ما شاء الله. ها هي، الله يبارك، ما شاء الله، élastiqué، حاجة لوز. 6 شحال درنا له حسين؟ 290 للستة. 290 للستة خوتنا، 290 للستة خوتنا. اللي عنده كرسي كبير يجي هذا، الله يبارك، ما شاء الله، سلعة أصلية خوتنا، سلعة أصلية خوتنا، بالجلال في الجاكار كاين les couleurs تاعهم كاع دخلوا، كاع راهم disponibles خوتنا. 6 320. 6 320 mille خوتنا، 6 320 mille. ثاني كاع الالوان متوفرين. les couleurs كاين خوتنا، les couleurs كاع disponibles. ها زوين. الجاكار بالجلال شو، الله يبارك، ما شاء الله. وكرسي كذلك في الكبير يجي في الكبير sans problème. ما جاش رانا هنا باذن الرحمن خوتنا. ال tapis تاع 230 متر ونص على زوج disponible، كاين الكميه. مرحبا بكم خوتنا. وين نروحوا الحسين؟ عندنا شوية شوية les rideaux. bon، نبداو بال métrage خوتنا. ال métrage خوتنا 80 mille le mètre خوتنا. هذا تاع 20 mille، تاع 20 mille متر. ها هذا 20 mille متر راهو disponible. زيد هذا الرويشد. تاع 65 متر خوتنا، تاع الوريده. الوريده. كاين، ها هو، الله يبارك، ما شاء الله، الالوان كاع كاين. هذا تاع 80 عندك موح؟ هذا راه تاع 80. تاع 80 كاين غير ال grenat وال rose وال marron. هذو اللي راهم هنا كاينين. هذا كاين. هذو. خوتنا الالوان تاع 80 mille كاع كاين، كاع disponibles. gris وال beige clair ما كاينش. ال gris اللي ما كاش. وال beige clair. ال beige clair وال gris اللي ما كاش، الاخرين كاع كاين خوتنا. هذا ثقيل. اروحوا للمحل خوتنا شوفوا البضاعه. ال marron. اروحوا للمحل خوتنا وشوفوا البضاعه، بضاعة لوز خوتنا، بضاعة لوز باذن الرحمن. قلنا 80 mille خوتنا le mètre، 80 mille. للمتر 80. لولا خوتنا لولا هذا في العرش شحال درنا له حسين؟ 180 الف خوتنا، هذا 180 الف، هذا 180 خوتنا، الله يبارك، ما شاء الله. هذا اللي دخلنا موه، هذا تاع المقروطات. مقروطات والاكار. les couleurs كاع disponibles حسين، هذا كاع disponible. هذا les couleurs تاوعو هذا ما فيش design حسين. إيه، هذاك شغل مقروطه à carreaux. ايه، جاي كاروات كاروات، الله يبارك، ما شاء الله. شحال درنا له هذا حسين؟ 180. 180 كيف كيف، 180 خوتنا، هذا ولا هذا كيف كيف. l'essentiel les couleurs تاوعهم كاع disponibles. هذاك سكوت الاصفر ها. ها من les couleurs، الله يبارك، ما شاء الله، كاع هايلين في الهبوب والشبوب كذلك، 180 خوتنا. هذا تاع الزنيبي رويشي. عندنا هذا اللي فيك شغل اللي هذا شغل جاي مذهب شويه. هذا 150. هذا 150 حسين، اطلق السوق. هذا 150 خوتنا، هذا 150 mille خوتنا. هذا فيه 3 متر حسين، هذا فيه 3 متر خوتنا، هذا فيه 3 مترات. ها هو الباج تاعو كذلك خوتنا، قلنا 150 الف خوتنا. 170 رويشي. وعندنا هذا كيما هو simple خوتنا، جاي غير à rayures فقط، دار 170 الف، 170. les couleurs تاعو كاع disponibles حسين، كاع disponibles خوتنا les couleurs تاعو، الله يبارك، ما شاء الله، قوة قوة هذا حسين. هذا على اللي يتستف يجي شباب حسين. مازال ال gris تاعو، هاو ال gris تاعو، ما شاء الله، 170 الف خوتنا، فيه 3 متر. اللي حاب يلقى معاهم les panneaux. خوتنا les panneaux، الله يبارك، ما شاء الله، الكمية ما شاء الله خوتنا كاين. هذا الموديل. عندنا هذايا يدير 2 10 خوتنا، هذا 210، هذا 210. بالعرض 210. هذا او الباش تاعو. 210 mille. هذا فيه 1 20 في ال panneau، 1 20 في ال panneau خوتنا، مترا و10 في ال panneau، يسمى 22 في les deux panneaux. قلنا هذا 210 الف. وعندنا هذا الموديل الهبوب والشبوب خوتنا، هذا صدق ما شاء الله، داو منه، الله يبارك، ما شاء الله. ها هي 200 الف. ان شاء الله يخرج لهم كاع اللي داوه، ان شاء الله بربي كاع يخرج لهم في الواعر كيما هذا رويشه. رانا حابينه خوتنا. ها الله يبارك، 200 الف فقط، 200 deux panneaux. شو الله يبارك البضاعة خوتنا، بضاعة لوز خوتنا، بضاعة لوز. ها هو ال rose تاعو خاوتنا، ال rose رايح في الهبوب خاوتنا. مرحبا بكم خاوتنا، وين المحل؟ رانا في البليده، ولادي يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور خوتنا. هذا كاين deux qualités حسين. هذا وش علي يدير هذا؟ 370، 370. 370 ثانيك. ايه هذا خلينا، ايه هذا ها خلينا 260. هذا خوتنا 260، هذا 260 الف، ها هو 260. كاع les couleurs disponibles خوتنا باش نتفاهموا. هذا الموديل 260 الف، فيه 2 متر 60. ثاني قبيلة كيلتو خوتنا، فيه 2 متر 60 حسين، juste زوج 60 juste. ها والله يبارك ما شاء الله. قلنا هذا 260، les couleurs تاعو كاع disponibles. كاع الالوان كاينين. كاع الالوان كاين. ها والله يبارك، الكمية ما شاء الله خاوتنا. وعندنا هذا الطروادي خوتنا في المشارجي، هذا طروادي في المشارجي، شو الله يبارك. ها هي الوريده خارجه. شحال درنا له هذا حسين؟ هذا 370 الف، 370، 3700 خاوتنا، 3700، 370 الف. حاجة ما شاء الله خوتنا، حاجة الله يبارك. ها ها الله يبارك ما شاء الله، هاي الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. قوة هذايا، قوة حسين تاع ال vase ما شاء الله. قلنا 370 خوتنا. les panneaux هام اللي حطيناهم ضكايا، شو الله يبارك. 200 deux panneaux. deux panneaux 200 mille. شتي يتعلقوا كيف يولوا حسين. هايل هايل، الله يبارك ما شاء الله. 200 mille هذا اللي عجبهم بزاف حسين. هذا يجي مع الوريده فورة، شو الله يبارك ما شاء الله. قوة قوة خوتنا. قلنا 200 الف deux panneaux خوتنا، 200 deux panneaux. عندنا تاع البصمة هذا خوتنا، زوج فيهم 1 متر 1 متر، 140. 140. 140 خوتنا، 140. هذا deux panneaux 1 متر 1 متر، 140. deux panneaux خوتنا 1 متر 1 متر، 140. الله يبارك ما شاء الله. هاي الباش تاعو شباب ثانيك، الله يبارك ما شاء الله. هاي 140، 140 كذلك، شو الله يبارك. سلعة لوز خوتنا، رانا في البليده، ولادي يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور خوتنا، داخل سوق النور خوتنا. اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps باذن الله راه عندنا. حسين كملنا مع les rideaux. les rideaux c'est bon. c'est bon les rideaux. واش عندنا جديد كذلك حسين؟ عندنا شوية كوفيرطا خوتنا، les modèles تاع الكوفيرطا كاين خوتنا. نوري لهم les jetés، chemin de table، كاع واش كاين. مريقله مريقله. عندنا les jetés خوتنا. اللي حبوها. هذه l'uni خوتنا، هذه ما فيها والو. قلنا زوج. زوج ب 90000. 90000 خوتنا، زوج ب 90000. Normalement trois couleurs. ثلاثة les couleurs خوتنا، trois couleurs، الهبوب وشبوب. لا لا، quatre couleurs حسين. هاي الباج شو ايه، هذه ال à carreaux، دخلت ال à carreaux خوتنا. نعلموهم باللي دخلت انا ثانيك. 65. خوتنا هذه في ال à carreaux زوج ب 65. عندنا ال chemin تاعها. كاين ال chemin de table تاعها، شحال درنا لها حسين؟ 70000. 70 خوتنا، 70000 ال chemin de table تاعها. الموديل الاخر هذا جديد ثاني. عندنا هذا الموديل في ال uni خوتنا. 100. 100 mille خوتنا، 100 mille. سلعه تاع القنينه خوتنا، سلعه تاع القنينه خوتنا، حاجة الله يبارك ما شاء الله. هذه la nappe لوز هذه يا خوتنا. عندنا هذه la nappe خوتنا 180. 180000. فيها les modèles خوتنا، 180 فيها les modèles، الله يبارك ما شاء الله. ها هي قوة قوه، الله يبارك. ها كاين هذه الجرانه. هذاك على عجبتهم حسين. الدونتيل. ماشي ال dentelle، les choix بزاف. ينجموا يخيروا. ينجموا يخيروا. اللي عندها ال rose كاين، اللي عندها البوردو كاين، اللي عندها الباج كاين، اللي عندها les couleurs كاع عندنا كذلك خوتنا. اللي تحب les couleurs اللي يخرج لها على كلش، هاي هاي الباج تماريه على les couleurs كاع باذن الرحمن. مرحبا بكم خوتنا. هذه رويشه housse، كوفيرطا وهي housse. خوتنا. هذا الموديل كوفيرتا مخيطه housse خوتنا، ما شاء الله. تجي على من تجي حسين ال métrage؟ 160 190. متر و60 على متر و90. شحال درنا يا حسين؟ 160. 160 مع مع زوج مخايد. مع زوج مخايد خوتنا، هذه مع زوج مخايد. ها هي، ما شاء الله، الله يبارك. الوان كاين. للوان كاين حسين؟ للوان. للوان كاين خوتنا، مرحبا بكم. حسين، صحاب اليوتيوب لازم نريقلوهم cadeau. خوتنا صحاب اليوتيوب، ولا غير راكم في بالنا. ها لازم لهم cadeau. هذوك اللي لازم cadeau، هذوك من بعد كتنريقليوهم باذن الله هذه السمانه. ريقل لهم حاجه، ها يحبوا هذا، ايه هذا ال motif يحبوه بزاف. عماد، هذه السمانه ريقل لهم اصحاب اليوتيوب، صحيح عماد؟ باذن الرحمن. منا. الصلاة يا خاوتنا هذه ابروفيتيو منها، راهي كاينه ما شاء الله خاوتنا. 50 ورح اللوز خوتنا. les serviettes تاع les pompons، كبيرة مع الصغيره، شحال درنا لها حسين؟ 190. 190 الف. les couleurs كاين حسين؟ كاين الالوان كاين. الله يبارك، ما شاء الله. هام les couleurs خوتنا. rose foncé. تاع les pompons كاين خير كبير خوتنا، و les modèles كاين كذلك. كاين. عندنا السربيته، خير كبير تاع السربيته خوتنا. عندنا هذه تاع les nounous خوتنا. 240. 240، وحده كبيرة وحده صغيره، وحده كبيرة وحده صغيره، 240. عندنا هذه la griffe خوتنا، وحده كبيرة وحده صغيره. 220. 220 الف. كل موديل فيه الالوان خوتنا. عندك هذه par pièce خوتنا، شحال درنا لها حسين؟ 50. 4 ب 200. 4 ب 200 خوتنا، 4 ب 200، coton باكستانية خوتنا. فيها les couleurs. les couleurs تاعها كاينين كاع حسين؟ كاع les couleurs كاين خوتنا. حسين، les pompons عندك بالحبة؟ les pompons كاين 50 ثاني. 50 ثانيك خلاص. ما هذو السلال كاع 50 هنا خوتنا. هذه السلات تاع السرابت هذه كاع ب 50,000، تاع les pompons كاين. بالحبه الرويشد. حسين، الصلايه هذه تاع العرايس دخلونا les couleurs ها. دخلوا كاع الالوان. خوتنا، الصلايه عراسي خوتنا، كاين غير ال doré وال argent حسين. خوتنا، الصلايه هذه شحال درناها حسين؟ 160 خوتنا. هذه 160، حاجة qualité خوتنا، حاجة qualité. ارواحوا للمحل وشوفوا البضاعة خوتنا. ها الله يبارك، ال argent، ال rose وال vert تاعها حسين. وكاين ايه ال vert كاينه. ال vert دخلت خوتنا، ال vert حوسوا عليها بزاف خوتنا. في ال vert كاينه منها خير كبير تاع vert. ها هذه كاينه، هذيك طلعناها. هاي l'argent، هذا الموديل ال doré، وعندنا ال vert تاعها راهي كاينه كذلك خوتنا. هاي ال vert، ما شاء الله، الله يبارك. قلنا 160 الف. اه حسين، هذوك واش حسين؟ وقال paire de draps تاع housse تاع فيتنام، housse تاع فيتنام خوتنا. ال housse تاع فيتنام كاين، شحال درنا لحسين؟ 90 الف خوتنا، 90 ورحي. les couleurs كاين. هاي ال vert خوتنا، هاي ال vert، الله يبارك، ما شاء الله. هذا drap pièce رويشد. drap une pièce، ترحيه ارحي 50 خوتنا. drap وحده هذايا 50,000. drap وحده 50,000 خوتنا. كاين les draps كاين، غدوة يتريوهم خوتنا. الموقع تاعنا ديروا في المارس marché نور يخرج لكم. رانا داخل marché نور، رانا في البليده ولادي يعيش حي جواجله داخل marché نور خوتنا. هذه اللي حوست عليها كاينه منها، كاينه منها حسين. جهة غدوه ان شاء الله. جهة غدوه باذن الرحمن خوتنا. هذه راهي كاينه الكميه، مرحبا بكم. هي وتاع ترابل في زوج كاين حسين. ها تاع ترابل راهي كاينه disponible. قلنا 100,000. chemin de lit هاي. ايه خوتنا. 200,000. chemin de lit كاين كاع الالوان، 200,000. كل وحده كيفاش تجي دايرة حسين؟ ايه les motifs، différents motifs. اه les motifs différents خوتنا، les motifs différents، les couleurs كاين. المهم 200 خوتنا، 200,000. couvre-lit خوتنا. 140,000. هذاك ال double face. ال deux faces تاع كل يوم. تاع دايما، قلنا 140. ما شاء الله. شحال ال couette؟ couette 270، دوك نروحوا ليها، كاينه كذلك. مهم هذا 140,000 خاوتنا. عندنا ال couette خاوتنا 270. اي وحده سقستني على ال couette 270، اي كاينه. وعندنا ما زالت برا في ال dépôt حسين، كاينه برا. عندنا ال couverta خاوتنا تاع 2500، هذه حسين هذه تاع 250 كاينه منها. 4 بارنب خاوتنا، 4 بمليون خاوتنا. مرحبا بكم. عامل الوان كاع كاين، رويش ال mauve، ال moutarde، ال vert. les couleurs كاع كاين خاوتنا. les motifs. les couleurs كاع كاين disponibles. هذه رويشه. خاوتنا هذه ال à carreaux. 125. 125، 4. 4 ب 500. 4 500 mille خاوتنا، 4 ب 500 mille. هذه 125. هذه 125، 4 كذلك. شحال حسين؟ 4 ب 500. 4 ب 500، مرحبا. 4 ب 500. الشورى تاع 3 ب 100. هذا ال plaid رويشات 130. خاوتنا ال plaid. 130. هذا غير تحوسوا عليه رواحو كاين، هذا disponible. هذا 130 خاوتنا، هاو ال à carreaux ما شاء الله 130 الف ورحي، 130 ورحي كاين disponible. couverta تاع 5 بمليون. يفدوا بها الطابله frigidaire، machine à laver ثقيله، 15 قنطار. شحال ترفد؟ 15 قنطار. عندنا هذه couverta خاوتنا. هذه 3 كيلو ورطل رويشات. هذه 3 ورطل. شو تشوف احمد؟ هذه 3 ورطل وكبيره خاوتنا، هذه 3 ورطل. 190. وكبيره 390 الف خاوتنا، 390، حاجة la haute qualité خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله، سلعه في المحفر ما شاء الله. هذه الورده تجي على جهة راهي كاينه disponible خاوتنا. والله ما فهمتها. اوسكار رويشات. اوسكار كاين. هذا في الخشين رويشات. اوسكار خاوتنا راهو disponible، les couleurs كاع كاين حسين. كاع الالوان. les couleurs كاع كاين. 330 mille. 330 خاوتنا، 330. هاي ال rose. هاي ال rose تاعها. هذا تاع هذا الوقت رويشات. هذا demi-saison، هذا هو وقته. ها هو ال vert تاعو. هاو ما شاء الله drap و plaid زوج مخايد. مرحبا بكم خاوتنا. روحوا couverta تاع 5 بمليون. خاوتنا couverta تاع 5 بمليون. خوتنا تاع 280، هذه فيها زوج ورطة الحسين، هذه زوج ورطة الخوتنا 280 disponible. زوج شحال؟ 560، 550 زوج. اللي يدي زوج خوتنا 550 الف، 550 mille خوتنا. هذه deux places خوتنا. هذه 200. 200 الف خوتنا، 200 mille ورحي، 5 بمليون. الله يبارك ما شاء الله. الشدة شحال فيها حسين؟ 5 خوتنا مليون. مرحبا بكم خوتنا. كاينه منها هذه خوتنا تاع البسكلات خوتنا، باذن الله غدوه ان شاء الله تكون disponible في المحل. فيها تاع قلوبه فيها. المهم كاع 150. هذيك الفرساتشي هذيك. كاع 150 كاع. طلع لها تصورها باذن الرحمن غدوه نحطوها. 150 خوتنا، 150 ورحي اللوز. هذا واش عندنا؟ هذا واش كاين pour le moment، هذا واش كاين ان شاء الله. ها هذا واش كاين فما. ايه ها هذا واش يكون هذا؟ هذه déplacement كيفاش تجي؟ عندنا هذه. هذيك اربع روات ها. هكذا. فريجيدا نكبه. ايوا قبل ما تشوف الفريجيدا كي كاش chambre. طلع تشك هذه منا، تشك هذه منا، و déplacer بها كيما تحب. ايه فيها الروت من تحت. او فات المليون ونص الفيديو تاعها هذه. والله هذه احمد 150 مليون، 150 الف. خوتنا هذه كاينه منها اربع حبات، هذه اللي يد معاها، هذه معاها، هذه اللي ترفد بها صحة. ومن بعد كريك هذيك شغل عندك شغل كريك طلع وتشك من تحت و déplacer بها. هذه خوتنا ترفد بها clim واسمو machine à laver، chambre، حاجة اللي ثقيلة تحب déplacer ها 150 mille. 15 قنطار ترفد فيها 15 قنطار. الله يبارك. هذه 150 الف خوتنا. هاي مون بال ياك فايا منايا حتى 15 قنطار. 15 كيلو صح. 150 ها 150 كيلو. 15 قنطار ولا 150 كيلو؟ هذه maximum 150 كيلو. 150 كيلو ماشي لا لا قنطار ونص. قنطار ونص ماشي كيف 15 قنطار. شفت انا بلاستيكات ما تفهمك عرفت بلي غلط. 15 100. المهم هذه déplacer بها climat واسمو فريجيدان خاوتنا، chambre، كاش حاجة ثقيلة في الدار، machine à laver في الدار، باذن الله ترفد 150 كيلو خاوتنا، déplacer ها عادي. مرحبا بكم. يدير 150 الف، 150 الف خاوتنا. عندنا هذه خاوتنا الكرابا تاع 15 الف خاوتنا، راهي disponible. كاين الالوان خاوتنا، فيها الالوان هاي، الله يبارك ما شاء الله. تجي climat واسمو الكبيرة والصغيرة le même prix خاوتنا، كبيرة 15 والصغيرة 15 كذلك. تجي عند الباب تاع كوزينه، salle de bain، عند الباب برا، في ال poste sous-sol خاوتنا، في ال poste sous-sol ثاني كتجي normal. هاي مرحبا بكم خاوتنا، رانا متواجدين في البليده، ولادي عيش، حي جواجله، داخل marché نور خاوتنا، داخل سوق النور خاوتنا. ال médaille خاوتنا، médaille خاوتنا راهي disponible، راهي disponible، كاينه منها les couleurs تاعها كاع disponible خاوتنا، كاع disponible. مرحبا بكم خاوتنا. ال couette ال tissu تاعها فيتنام، ايه فيتنام بلاصة ونص مكش. عندنا غير تاع واسمو tissu تاع normal dessin animé فقط، ما كاش ال couette في البلاصة ونص في ال normal، لا لا، ما كاش في ال adulte، كاين غير في هذه في ال deux places دير 270 الف بزوج مخايد. وعندنا ال couette تاع une place et demie غير في ال dessin animé، ما كاش فيتنام. الله يبارك ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك. كاين housse fauteuil 5 places jacquard في ال L؟ لا لا، عندنا غير في ال sept places في ال L، كبير كبير، بصح ممكن يجي، يا ممكن يجي، تحب تدي ما جاش رانا في المحل sans problème. هو مكتوب ال sept places في ال L تاع 4 و3، normalement 4 و3. شحال الزربية تاع الصلاة؟ كاين 35 وكاين 50 وكاين هذيك تاع les hyper هذوك دير 160 ألف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم خاوتنا، صلوا على النبي. بارك الله فيكم خاوتنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. جزاك الله خير الاخ. الله يبارك. كوفيرطات نتاع 7 ب100 مازالوا، تاع 7، تاع 70، ما فهمتاش. نتاع 700، ايه تاع 700، تاع 700 خلاصوا، صلديناهم وخلاصوا. الله يبارك، الله يبارك. باذن الله واحد الايامات ان شاء الله بربي يكونوا les couvre-lits هايلين باذن الرحمن. سلام خويا، التوصيل ما راهش يحب يتعامل معنا التوصيل. شكرا. التوصيل ماشي ما يحبش يتعامل معاك، كاين شغل واحد اللي راهو يرجع برك، ماشي كاين واحد اللي راهو يرجع اللي شغل بالك la charge عليه ولا ما كاش كيف. هاو دائما الله يبارك دائما يدي، دوكا راهو يشارجي في ال fourgon، ولا غير دوكا راهو يشارجي في ال fourgon. حلونا في المدية بإذن الرحمن، بإذن الرحمن نحلو في Alger ومن بعد نروحوا البلاد بإذن الرحمن إن شاء الله يا ربي. مرحبا بكم إخواننا في المدية، تحيتنا كاع الناس المدية، مرحبا بكم، نحييكم كاع كامل كيما راكم. وأنت كذلك جزاك الله خير، بارك الله فيكم. شحال كوفرتا تاع 6 كيلو؟ 6 كيلو ما كاش disponible، لا لا ما بقاتناش. كانت كاينه تاع 5 كيلو بعناها 480 الاخ، وعندنا دوكا تاع 3 كيلو ورطل، ها هي دار 390 الف sans emballage، فيها 3 كيلو ورطل، حاجة الله يبارك هبال. الشوره تاع 3 ب100 ما كاش، لا لا ما بقاتش. خونا طارق بارك الله فيك، خونا طارق ما شاء الله ربي يبارك. سلعه وسومه ما شاء الله، ديما fort. بارك الله فيكم. سلام من حاسي، بارك الله فيكم ناس الحاسي مسعود، تحياتنا ليكم. مضربه تاع 520 حماد مازالت واسمها تاع 520 ماطله خلاصت. خلاص حد ولا الاثنين خوتنا، الاثنين ان شاء الله بربي تكون كاينه، غير تدخل نحطوها باذن الرحمن. خويا لقيت couverte plaid مقطعه نقدر نبدل؟ ارواح بدليها sans problème، على ما قلبتيش هنا ارواحوا قلبوا ودوا حاجة شغل باذن الله، تدوا حاجة شغل. ارواحي هنا قلبي على راحتك normal ما شاء الله، من حقك تقلبي عادي، راكي تشري normal. باش تروح مهني للدار ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. tapis salle de bain شحال؟ 70,000 3 pièces تاع salle de bain، 70,000 3 pièces. وكاين تاع 2 pièces هذوك تاع 50,000 هذوك تاع الكوزينة، كاين disponible غدوه ان شاء الله بربي نحطوهم. وزارة العرائس العالمية، بارك الله فيك. تحياتنا من وهران، مرحبا بكم ناس وهران، تحياتنا لكم كامل. ناس تلمسان خاوتنا مرحبا بكم، تحياتنا من وهران، بارك الله فيك. تحياتنا لناس وهران، نحبكم في الله. ناس تيموشين نحبكم كامل، مرحبا بكم. 58 ولاية. تحياتي واحترامي من وهران، بارك الله فيكم ناس وهران، ولا غير نحبكم في الله. العجلة والمو آلة خياطة، الوزن كبير، وزن كبير. شحال هذه maximum؟ دايرين 150 كيلو، قنطار و50، تسمى فوق القنطار و50 ما شكيتش. آلة خياطة وزن كبير، وزن كبير ما ظنيتش يا الأخ، ولا وزن تحت 150 normalement دايرين ال maximum تحت 150 كيلو ترفدها، بصح فوق 150 ما ظنيتش. ولينا صورتي تبع تاع رجال و prix. OK صورت تاع رجال واش عندنا حسين؟ كاين تاع 280، كاين خوتنا تاع 280 و disponible. هذا une pièce 280، هذا une pièce 280. tissu تاعو شباب هذا خشين، هذا tissu شباب، هذا tissu شباب خشين في الخشين. عندنا هذا 270، هذا تاع اسبانيا حسين، هذا تاع اسبانيا 270. عندنا سربيته كبيرة مع الصغيرة، شحال درنا لهم هذه la marine؟ 220 mille، وحده كبيرة وحده صغيرة، حاجة شابه. وعندنا la marine في اوزيلك حسين، ما كاينش اوزيلك تاع رجال الله اعلم خلاص. اها وهذاك تاع شغل تاع النحلة، تاع النحلة كاين في البوردو، كاين bordeaux bleu. هذا ارتشو صورة تاع النحلة محمد ماشي كاين فما؟ ايه كاين. ها خلطنا عندنا هذا ال assorti تاع الرجال شباب، هذا la haute qualité. شحال اللي يدير هذا حسين؟ هذا 640 خوتنا. هذا فيه ال bleu وفيه البوردو وفيه الباج، هذا 640. بصح هذا la haute qualité، هذا حاجة الله يبارك بالطبع. ارواحوا للمحل وشوفوا البضاعة، بضاعة لوز خوتنا، بضاعة لوز باذن الرحمن. هذه غير كبيرة، سربيته كبيرة مع الصغيرة تاعو دير 280، شغل شوية la qualité، la qualité تاعو شباب حسين. هذا شباب شباب بزاف، la bonne qualité هذه. ها ما شاء الله. قلنا سربيته كبيرة مع الصغيرة بال assorti تباع 640,000 ما شاء الله. تحياتي من بالسكره، ناس بالسكره مرحبا بكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم خاوتنا، تحياتنا للناس بالسكره. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كاين اسفوتيز تاع 5، كاين 5 places عندنا في هذا الموديل خاوتنا 490,000. وعندنا في الجاكار حاجة la haute qualité خاوتنا، في الجاكار هاو la qualité تاعو دير 620، حاجة شابه خاوتنا، هذه qualité. وعندنا هذا الموديل راهو solde 300 mille خاوتنا، هذا الموديل 300 mille solde. شو الله يبارك ما شاء الله، هذا 300 mille. ان شاء الله توصل للعالمية. بارك الله فيك خونا، ربي يحفظك. بارك الله فيك الاخ. من les rideau ات، rideau ات كاين ها معاملة الله يبارك. ما بارك الله فيكم. ما ال rideau ات حوس حاجة غالية رخيصة. عندنا هذا الله يبارك، شو الله يبارك، هذا 260 فيه 2 متر 60. عندنا هذا الموديل 2 متر 60 في ال trois D خاوتنا 200 370. عندنا هذا 150، عندنا هذا 180 الف خاوتنا، عندنا هذا 170 الف. عندنا هذا deux panneaux مع ال voile خاوتنا، هذا deux panneaux مع ال voile الله يبارك ما شاء الله. ها هذا voile تاعو مع les panneaux تاعو، شو كيفاش يجوا دايرين، يجوك شغل dégradé معاه. ها شو الله يبارك ما شاء الله، شو كيفاش يجي، شتو كيفاش يجي في الوسط مريقل. هذا يدير 280 الف. عندنا هذا 200 خاوتنا solde، هذا 200. عندنا هذا ثانيك 200 خاوتنا في ال solde 200. اللي يريدوا عندنا هذا بالمترا 20 mille le mètre، هذا الموديل 20 mille. ها والله يبارك ما شاء الله. عندنا هذا 65 في المترا. الزيت جزاك الله خيرا، تحياتي من باتنا، ناس باتنا الله يبارك ما شاء الله عليكم، نحبكم في الله. مرحبا بكم ناس باتنا، ها ناس باريكه مرحبا بكم، نحبكم في الله ما شاء الله. بارك الله فيك، المعاملة استمرار على هذه الطريقة. بارك الله فيك الاخ، ربي يحفظكم. ام محمد بارك الله فيك الاخت. هكاش les rideaux تاع المترا 125. لا لا هذاك ما بقالناش، هذاك solde ه السيد وخلاص c'est bon. دخل هذايا في الواجد، شو الله يبارك، ها يدير 370 الف فيه 260 خاوتنا واجد. سلام خويا، كاين tapis تاع الصالون، tapis تاع الصالون ما كاش disponible، واحد اليومين ان شاء الله بربي تدخل كمية نحطوها. جاوبني خويا ماشي مشكل. صلى الله يبارك والمعاملة بارك الله فيكم. les couettes كاين deux places، راني دوكا طلعتهم يديروا 270 الف في ال deux places، فيهم زوج مخايد بلا درا. زربيه 3 متر كاين، لا لا ما كاش، كاين tapis couloir 3 متر. couette تاع قطينه لا ما كاش، non قطينه ما كاش الله يبارك. بصح عندنا واحد ال couette couvre-lit ما شاء الله راهي داخله. الشورى واش عندكم باذن الله لحد الاثنين تدخل شورى هايلة. صورت بها في القصير حسين، مازلنا صورت بها في القصير تاع 300 هذاك. خلاص هذاك خلاص لنا كاين في ال dépôt، بالك ان شاء الله بربي نهار لحد نحطوا كمية تاع بضاعة باذن الرحمن، نديروا لكم ال live. المهم disponible في المحل مكش. وين المحل؟ رانا في البليده ولادي يعيش حي جواجلات داخل marché نور خاوتنا، داخل marché نور. بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله. نحبكم في الله. بارطاجيو ال live خاوتنا ال maximum. والسلام عليكم ورحمة الله. نذكروا بعنوان المحل خاوتنا، بليده ولادي يعيش حي جواجلات داخل marché نور. باذن الله باذن الله بالك الحد ان شاء الله بربي ندير لكم فيديو من البرا خاوتنا، ونجو جاي من la gare تاع ال train تاع بني مراد، ونجو جايين ماشي مشكل كاع حتى نوصلكم من لهنا باذن الرحمن. باذن الله باذن الله نهار الحد ندير لكم فيديو من la gare تاع ال train خاوتنا تاع بني مراد، ونجي جاي اللي جاي من Alger اللي جاي من الغرب l'autoroute ماشي مشكل كاع باذن الرحمن. بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله والسلام عليكم ورحمة الله.